وهما دايزين مع الطريق، راه مازال الضو الاحمر، راه خاصهم يدوزوا. وهي تقول لها، تشد الاخرى في يدها وقالت لها: زيدي زيدي قبل ما تزيد هاد العوجه. وهي ما شافوا. اهلا وسهلا خواتاتي، لاباس عليكم؟ وين كنرقب عليكم في حسنيه vlog ونجي عندكم لهاد القناة هذه عاوتاني نرقب عليكم. المهم لاباس عليكم؟ بخير؟ يلا صورت لكم فيديو في قناة حسنيه vlog عاوتاني، ونتفكروا هاد القناة هذه مسكينه باش ما يمشيلاش التفاعل. راه déjà مشى لها التفاعل حيت كانت مفعله ومشى لها التفعيل، حيت ما عمري ما تخلصت من هاد القناة الثانية هذه، قناة الاحتياطيه، ربما يوقع شي مشكل في هذه ولا شي حاجه. المهم هذه غا احتياطيه، واخا ما عمري ما تخلصت منها، ولكن حيت ما فيهاش المشاهدة وما كنحطش فيها. راكم عارفين القناة الا ما كنتيش كتحطي فيها يوميا راه ما يمكنش غتخلصي. فيديو في الشهر ولا فيديو في الشهرين راه ما غتشدي والو، حتى 10 الفيديوهات راه ما غتخلصيش، حتى 20 فيديو راه ما تخلصيش. يعني خاصك تكون بعدا على الاقل المشاهدة فيها شويه، المشاهدة طالعه. المهم صراحة صورت لكم فيديو في حسنيه vlog وجيت نكمل لكم عاوتاني هنايا. الصراحة راه ما نكذبش عليكم، قريت شي commentaire ات، لقيت واحد ال commentaire ديال واحد الاخت كتبت ليا، قالت لك زعما انا فاش كنمشي عند شي حد تكون غير الكلام زوين ويكون استقبال زوين، ما كيهمش الماكله. فعلا عندك الصح، والله العظيم حتى انا فاش كنمشي عند شي حد، ولو يكون قريب ليا، ولو يكون زعما اقرب الناس ليا، ما كيهمنيش شنو غيحطوا ليا ولا. وكيف ما déjà قلت لكم في حسنيه vlog، راه ما كنبغيش حتى انا التكلفات ولا شي واحد يتكلف عليا. الا شي واحد تكلف عليا بزاف راه ما عمري نعاود نمشي عنده. ما كنبغيش التكلفات. الا تكلف عليا بنادم راه هذيك هي المشية ديالي الاخر، راه بحال بنادم كيجري عليا الا تكلف عليا. ما كنبغيش حتى انا التكلفات، واخا ناكل غير الخبيزه والزويته، والحمد لله، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. ما كيهمش شنو غيحط لي الانسان ولا نخرج نهضر فيه ولا نقول الماكلة مالحة ولا مسوسه ولا داك الشيء، ما فياش نهائيا التنمر، نتنمر على النعمة ديال سيدي ربي ولا نقول ما حطوليش ولا ما داروليش ولا حاجة وحده. كما قلتي الاخت، والله الا عندك الصح، حتى انا بحالك، فاش كنمشي عند شي حد كنبغي الكبرانيه، كنبغي بنادم يكبر بيا. ماشي كاين شحال من واحد كتمشي عنده كيطمع فيك، تدي ما واخا كتدي داكشي اللي قسم الله ما كيقنعش، كيخصك تدي ما عرفت شنو، ويبقى يشكي ويبكي عليك وراه هادي وراه هادي وراه هادي وراه، واخا انت راه واصله فيك الفوق العظم تقدر دير اكثر من المجهود ديالك، فهمتي؟ ما كنبغيش حتى انا بحال هكاك بنادم يتكلف ليا اول حاجه، وكنبغي بنادم فاش نمشي عنده يكبر بيا. الهضرة كما قلتي، الهضرة الزوينه، بنادم يكبر بيك، يضحك معاك، يهضر معاك من القلب وما يهضرش فيك من البعد. راه كاين بنادم اللي كتمشي عنده وكتكبر بيه وكتبغي تحيي معاه صله الرحم لله في سبيل الله، وفاش كتخرج يلاه انت هابط من الدروج كيشيرها معاك حتى المور لودنو. بنادم راه معروف، يعني راه اي واحد غيهضر فيك راكي عارفه، اللي غيهضر فيك راكي عارفه، واللي ما غيهضرش فيك راكي عارفه. هذه راه اي واحد مشيتي عنده كان غيهضر فيك راكي كتكوني عارفاها فاش كتكوني طالعه في الدروج، ماشي حتى تكون، ماشي زعما تكوني هابطة في الدروج، راه انت عارفاها وانت طالعه في الدروج. المهم غير فاش نكونوا مجموعين ولا شي حاجه، بنادم شوية يحضي فمو وشوية يدير ال frein، ما يبقاش يطلق الفرانات، حيت الفرانات ما تطلقيهم اختي غير مع امك اللي ولداتك ولا خواتاتك، اما شي حد اخر تطلقي معاه الفرانات راه قولي وحضي، زعما هضر وحضي راسك، لان راه مبقى الثقه، راه دابا ولا كيوقع بزاف. شنو هادشي؟ ناري شحال واعرين هاد البز، يا ربي يا ربي شحال صعابين هاد البز، كيخلعوني كل مرة. علاء الدين، علاء الدين، سد السرجم باش ما يتسمعش الصداع. شتو الدراري في الزنقة ما كاين غا الله يعطيك صحيحتك. تلفوني علاش كنت كنهضر، ناري والله الا خلعوني. قلت لكم ما عرفت علاش كنت كنهضر بعدا. قلتي على الصحيحة، قلتي والله الا تلفت علاش كنت كنهضر، تلفت كاع علاش عاد غنكمل حتى عاودت الفيديو. قلت علاش الموضوع اللي كنت كنهضر، قلت لك زعما فاش كتكوني طالعه في الدروج راكي كتعرفي انت فين راكي غادية. المهم كاينين الناس اللي كتلاقاي معاهم وتشبعي ضحك والضحك واللعب وكتنساي العالم. صراحة الله انايا زعما هكايا فاش كنتلاقاو مع العائلة وداكشي وكنضحكوا يعني وقولها وضحك عليها، راه عرفتي كتحس براسك خفافيت. مثلا اللي كيكونوا قرابين ليك، مثلا انا خواتاتي بنات عمي، يعني راه حنا الحمد لله واحد بالنسبة لبنات عمي، وحنايا زعما بنات عمي راه بحال خواتاتي، بنات عمي وخواتاتي فاش كنتلاقاو راه ما نكذبش عليكم راه غاشد في كرشك. انايا بعدا راه معروفة في العائلة، كنت صافي راه غير نكون جالسة معاهم في المجمع راه غيشد في كرشك، ولكن منين تزوجت لهنايا ولدت الوليدات وداكشي شوية بديت كنفراني، بديت كنقص شوية، ما بقيتش فاش كيكونوا بنات عمي مجموعين وخواتاتي مجموعين في الصيف هكايا في العروبية راه غادخلي صافي غاشدي في كرشك، راه الموت ديال الضحك. يعني كتخوي الانسان فاش كيضحك على الاقل كيخوي شوية داكشي اللي عنده لداخل. والله العظيم الصراحة الضحك راه كيزيد في العمر. الانسان غير الحزن الحزن الحزن، راه شوف وجهنا كيولى، راه حالتنا ولينا، راه نقصنا الوزن بزاف، راه غير الحزن الحزن الحزن. انا وليت كنشوف الحزن كنهرب، كنقول لا خاصني نضحك. خاصك انت تغلبي على الحزن ديالك، اما الا خليتي الحزن يتغلب عليك، اول حاجة غتمرضي باكتئاب، غتدخلي للبيت وغتسدي عليك وتسورتي عليك وتبقاي انت مع راسك والمشاكل وداكشي، ما عنده باش غيفيدك. قلت لكم اخواتاتي، زعما الانسان هو انه يفرح راسو براسو واخا بابسط الحوايج، راه ماشي ضروري خاصنا شي حاجة كبيرة باش غادي نفرحوا، راه واخا ما يكون عندك اختي حتى شي حاجة، فرحي راسك براسك وخرجي وقادي راسك وسيري قدام المراية وهضري مع راسك وقولي انا راني زوينة، ما كايناش بحالي في الدنيا. انا كنشوف شي وحده مثلا بحال هكا كتحقر راسها ولا كتقول لا انا خايبة ولا هادي ولا هادي ولا هادي، واش انا غادي، كاينه شحال من وحده كتقول اويلي واش انا وجهي ديال هادي، واش انا وجهي ديال هادي، واش لا اختي، واخا تكوني كيف ما كنتي، راه الصورة ديال الله سبحانه وتعالى، ربي اللي خلقك وربي اللي صورك وبغاك تكوني هكاك. فانت الا تقبلتي راسك وعطيتي قيمة لراسك، راه اكيد حتى الناس غيحترموك وغيعطيوك قيمة. الا انت ما عطيتيش قيمة لراسك، راه اكيد حتى واحد ما غيعطيك قيمة. انت حاولي تبغي راسك كيف ما انت. انا كنحاول نبغي راسي كيف ما انا، كيف ما كنت انا، ضعيفة، غليظة، رقيقه، فيا شي défaut، فيا شي حاجة في وجهي، فيا شي ضربه في وجهي، فيا سناني ما مقادينش، اي حاجة كيف ما كانت فيا انا خاصني نبغي راسي. الا ما بغيتش انا راسي، راه حتى شي واحد ما غيبغيني. ولكن انت الا كنتي كتبغي راسك ومعززه راسك وعاطيه قيمة كبيرة لراسك، راه كوني اكيدة حتى الناس غادي يبغيوك. الا بغيتي شي واحد يبغيك، خاصك انت تبغي راسك، منك غادي تبدا الخطوة الاولى، منك اختي العزيزة غادي تبدا. شحال من وحده كتقول لك انا ما كنجحش في العلاقات ديالي، ولا انا ما كنجحش في الحب ديالي مع العائلة، ولا ما كيبغيونيش، ولا لا. الحب دائما مع اي شخص كيف ما كان، سواء راجلك، سواء خطيبك، سواء امك، سواء باك، سواء اختك، سواء خوك، سواء جيرانك، سواء الاصدقاء ديالك، سواء الناس en général اللي دايرين بك، الا بغيتي يبغيوك، الخطوة الاولى ديالك انت. الا بغيتي راسك، ودائما الحاجة ما كنطلبوهاش جوج مرات، اي حاجة كيف ما بغات تكون ومن اي شخص ما كنطلبوهاش جوج مرات باش ما كتبسالش، كنطلبوا الحاجة مرة واحدة، كانت ما كانتش صافي، كنعاودوش نبقاو نكرروا الهضره، صافي اللي دار الله هي اللي غادي تكون، واللي قسمها الله هي اللي غادي تكون. ضروري خاصنا نصبروا، ويكون شوية ديال الصبر، ويكون شوية التنازلات، ما يكونش عاوتاني الانسان دائما مهزوز ولا دائما كيحسب راسو شي حاجة. من تواضع لله رفعه، دائما البساطة، والانسان فاش كيكون بسيط وكيكون متواضع، التواضع التواضع التواضع. انا كنحماق على شي حاجة سميتها التواضع. الانسان واخا يكون شكون ما كان عندك، واخا يكون شنو ما كان عندك، دائما كوني متواضعة، ما تكونيش كتحسبي راسك شي حاجة، ولا كتشوفي راسك مهزوزة على وحده اخرى اللي ما عندهاش ولا اللي قل منك. ما عمرك تشوفي راسك شي حاجة. راه اي واحد كيشوف راسو مهزوز ولا كيشوف راسو شوية على واحد اخر اللي قل منه، كوني اكيدة انك انت غترجعي للنقطة ديالها وهي غترجع للنقطة ديالك، هذه معروفة. ما عمرك تستهزئي بشي حد اللي قل منك ولا تشفقي عليه، ولا الشفقة ما عندنا ما نديرو بها. الانسان ما عمرك تستهزئي بشي واحد ولا تنقصي بشي واحد وهو قل منك ماديا فقط، اما باش يكون قل منك يعني في الوجه ولا هذاك الشيء، راه ربي الحبيب هو اللي صورنا. الله سبحانه وتعالى كاين اللي خلقو غليظ، كاين اللي خلقو ضعيف، كاين اللي خلقو عنده الفورمة زوينة، كاين اللي ما عندوش، كاين اللي عنده شي défaut في وجهه، كاين اللي عنده شي مشكل، كاين اللي عنده شي اعاقه، كاين اي واحد كيف ما بغى يكون خلقو الله سبحانه وتعالى، ربي اللي صورو. وربي فاش كيخلق قالك الله سبحانه وتعالى خلق وفرق، كل واحد وكيفاش خلقو، كل واحد وكيفاش صورو. راه ما يمكنش غنكونوا كاملين زوينين ولا كاملين خايبين ولا كاملين غلاض ولا كاملين رقاق، كل واحد وكيفاش خلقو الله سبحانه وتعالى. فدائما نتقبلوا البنادم كيف ما بغى يكون، حنا خاصنا نتقبلوه، سواء كان كاين كل واحد، العقول كاملين خاصنا نتقبلوهم. ما يمكنش غيكون اي واحد دخلتيه لحياتك راه غيكون مزيان، راه ما يمكنش، راه jamais. خاصك تمشي لكل واحد على قد عقله، اللي عقله صغير سير له على قدو، واللي عقله كبير سير له على قدو، واللي كيفهمك سير له على قدو، وهي غادية. راه كاينه كتلقى مرا كبيرة وما عندهاش العقل، كتلقى وحده صغيرة وكتوري لوحده كبيرة، كتلقى وحده كبيرة وما عندهاش العقل نهائيا، وكتلقى الصغيرة هي كتمشي لها على قد عقلها. انا بعدا من عندي انا كنمشي لكل واحد على قد عقله، اللي عقله صغير كنمشي له على قدو، اللي عقله كبير كنمشي له على قدو، اي واحد كيف ما كان العقل ديالو كنتمشى له عليه، حيت ما يمكنلكش الا ما مشيتيش لكل واحد على عقله غتبقى دابزي يوميا، كل نهار غدابزي مع واحد. الا خرجتي غا في الزنقة وقصتي غا شي حد، مرا كبيرة ولا راجل كبير ولا اي واحد، راه غيبغي يدابز معاك. انا شحال من خطره هكا كنكون خارجه غير بالطوموبيل هكا وكندوز هكايا، كيكون بنادم باقي بعيد وكندوز ولا شي حاجة، كيبقاو يسبوني. واحد النهار والله العظيم الا مرا جوج عيالات كبارين قسما بالله العظيم، وزعما راني راه رمضان هذا، جوج عيالات كبارين دايزين وانا واقفة في الضو الاحمر وهما دايزين مع الطريق، راه مازال الضو الاحمر، راه خاصهم يدوزوا. وهي تقول لها تشد الاخرى في يدها وقالت لها زيدي زيدي قبل ما تزيد هاد العوجه. وهي ما شافتني لا عوجه لا مسقده لا، وعيالات كبار، اقسم لكم يمينا الا عيالات كبار. زعما اللي بقى فيا ماشي زعما شي وحده صغيرة نقول له شافتني كنسوق الطوموبيل غارت مني ولا شي، وعيالات كبار شايبين. وهي تشد لها في يدها وخنزرات فيا بحال هكا وقالت لها زيدي زيدي قبل ما دوز هاد العوجه. وانا ما عرفتي كنت ناشطة ديك العشية ونطلع ليها من السرجم، قلت لها oui، بلا ما نقول شنو قلت لها، بلا ما نقول شنو قلت لها، حيت راكم عارفين بنادم فاش غيجبدك وانتيا ما جبدتيش. المهم بلا ما نقول لكم شنو قلت لها، راكم. المهم حتى انا راه زعما ما نتعداش عليك وما قيسكش، ولكن الا جبدتيني راه ما نرحمكش صراحة الله. زعما انايا واقفة في الضو الاحمر وهي دايزه وتقول لها زيدي زيدي، وهي ما شافتني انا راه جالسة في الطوموبيل، يعني جالسة في الطوموبيل راه ما باينة لا عوجه لا مسقده لا، وتنكون تا معوجة كاع، نكون تا معوقه. الله سبحانه وتعالى هو اللي خلقني، وانت مرا كبيرة زعما راك غادي تعرفي بينك وبين الله، راه ما تقوليش ديك الهضرة نهائيا في وحده قد بنتك ولا قد حفيدتك، حيت راه عيالات كبار زعما بجوج بيهم. وهي تشد لها في يدها وتقول لها زيدي زيدي قبل ما تزيد هاد العوجه. مالك اختي حستيني؟ حيت انا زعما راكبه في ديك القصديره، زعما شنو كتسوى؟ راه ما كتسوى حتى شي حاجة، راه كلشي ديال الله سبحانه وتعالى. راه من غدا الا بغى الله راه حتى شي حاجة ما تبقى عندك، واخا تكون عندك حتى الفيلا، واخا تكون عندك مرسيدس، واخا يكون عندك، راه فاش نموتو ما غنديو حتى شي حاجة من غير كتانه بيضاء. هادشي اللي كاين. غير بنادم شوية كيكون كما قلت لكم مهزوز، الانسان دائما اللي كيكون مهزوز هذاك ما تفرحش ليه. اي واحد كيكون كيحسب راسو شي حاجة على شي واحد، ولا كيحسد شي واحد، ولا كيقلل من شي واحد، هذاك راه ما تفرحش ليه. دائما المسامحة، ودائما القلب يكون زوين والقلب يكون كبير وداك الشيء، هادشي اللي كاين. المهم انا فاش قلت لها واحد الهضرة وهي بقات كتسب لي امي كاع، سبات لي امي والله تسبات لي امي، ولكن ماشي مشكل. قلت لها الله غيخلصك، وشعل الضو زدت، قلت لها الله هو اللي غيخلصك، قلت لها غير كلمة واحدة واخا هكا، قلت لها ديك الكلمة وندمت كاع، ما كانش عليا كاع نجاوبها، غير هي فاش قالت ديك الهضرة وضربات لي في ودني انا ما تحكمتش في اعصابي، قلت لها واحد الكلمة وهي بقات كتعاير لي امي وصافي، قلت لها الله ياخذ الحق وصافي، قلت لها الله هو اللي غيخلصك صافي، وتكملت مع الطريق. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. المهم رقبت عليكم في هاد القناة الثانية اليوم عاوتاني باش ما نخليوهاش حتى هي بلاش، ما تنساوش les likes وتبارطاجيوها حتى هي مسكينه، باش مرة مرة تطلعوا عليها، مرة مرة نبقى نلوح لكم فيديو هنا وفيديو هنا. المهم مرة هكا مرة هكا راكم عارفين. ما تنساوش لايكات في هاد القناة هذه حتى هي نحيوها مسكينه شوية، وزيدوا تابوناو وبارطاجيو مع العائلات والاصدقاء ديالكم، والله يحفظكم وبسلامه عليكم وشكرا لكم.